أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد قل هو الله أحد الله الصمد الله الصمد لم يلد لم يلد ولم يولد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد ولم يكن له كفوا أحد صدق الله العظيم صدق الله العظيم